كنا بينا واحد الموهبة ديال الحارس المرمى اللي هي الافضل. البداية ديالو الدري العمر ديالو 12 عام، فكومونطاو ليه واحد ال gardien اللي في المغرب كامل اللي معروفين، يعني حراس مرمى معروفين في المغرب كامل. كومونتيرات ايجابية ولا مكاينش فيهم، لا داعي لذكر الاسم ديالو. كذلك كانوا كومونتيرات سلبية وما عارفين شوف كيتلاح فرق، شو المستوى ال niveau ديال الدري، شوف كذا شوف كذا شوف كذا. لكن هاد الكومونتيرات هادو مخلاونيش انني abandonner. فغادي يجي واحد النهار اللي غادي نعاود نصور مع نفس الموهبة باش نكملو المعاناة ديالو ونوصلو للجهات المسؤولة، ومن بعد ما غيتكونستالي في الريف.